أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. البر هو أعلى درجات الخير والحسنة الكاملة، كما يقول الله تعالى في القرآن الكريم: إنكم لن تنالوا البر حتى تنفقوا في سبيل الله ما تحبونه من أجل مرضاته. فالمؤمن الحقيقي الذي يسعى لنيل رضا الله تعالى يحاول أن يحقق تلك المعايير من الحسنات التي تقربه إلى الله عز وجل. وقد ورد في القرآن الكريم في مواضع مختلفة وبأساليب متنوعة الحث على التقرب إلى الله عز وجل، وذكرت حسنات متنوعة، واعتبر الإنفاق في سبيل الله من الحسنات. وفي هذه الآية أيضا اعتبر الإنفاق في سبيل الله من أعظم الحسنات، وقيل إن إنفاق ما تحبون من المال أو الأشياء في سبيل الله هو من البر، أي الحسنة العظيمة. لا شك أن الله تعالى يجزي على كل حسنة يقصد بها وجهه، ولكن لما كان الإنسان يحب المال فقد وجه اهتمام خاص لهذا الجانب، فالله تعالى قد قرر هنا أن الإنفاق مما تحبون هو الإيمان والبر الحقيقي ومستوى التضحية العالي، كما قال: إن البر الحقيقي هو أن تعطوا في سبيل الله مما تحبون، ولكنكم بالرغم من حبه تضحون به من أجل مرضاة الله عز وجل. وقد وضح حضرة المسيح الموعود عليه السلام هذا الأمر في مواضع كثيرة، فقال في أحد المواضع: يجب ألا تكنوا حبا للمال. قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. لن تنالوا البر أبدا حتى تنفقوا في سبيل الله ما تحبون. يجب أن لا يحب المرء المال، وهذا أمر صعب جدا خاصة في زماننا هذا. يقول الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وإذا قارنا زمن النبي صلى الله عليه وسلم بالظروف السائدة الآن تأسفنا على حالة الزمن راهن، إذ ما من شيء أحب من الحياة، وكانت التضحية بالحياة في سبيل الله هي المطلوبة في ذلك الزمن، أي في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. إنهم كانوا مثلكم لديهم زوجات وأولاد، كل واحد يحب حياته، ولكنهم كانوا حريصين دائما على التضحية بحياتهم في سبيل الله
كلما وجدوا فرصة. اور اس زمانے میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان ہی دینی پڑتی تھی. ثم قال عليه السلام: لا يسع أحدا أن يدعي حيازة البر بإنفاقه الأشياء التافهة وعديمة النفع، إن باب الحسنة ضيق، فاعلموا أنه لا يمكن لأحد أن يدخله ببذله الأشياء التافهة، لأنه قد جاء في النص الصريح: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. أي لن تنالوا درجة كونكم أحباء الله ما لم تحبوا ما هو أحب إليكم. إن كنتم لا تريدون أن تتحملوا المشقة ولا تريدون أن تختاروا البر الحقيقي، فأن لكم أن تنجحوا وتفلحوا. قال عليه السلام: هل وصل الصحابة إلى الدرجة التي وصلوا إليها بدون مشقة؟ كم يضطر الناس للإنفاق وتحمل المشاق لنيل لقب دنيوي بسيط لا يحظون بسببه بالطمأنينة والسكينة القلبية. ثم فكروا، هل حاز الصحابة هكذا دون جهد لقب رضي الله عنهم، الذي هو علامة الطمأنينة والسكون القلبي ورضا الله تعالى. قال عليه السلام: الحق أن رضا الله تعالى وهو مداعاة للسعادة الحقيقية لا ينال إلا بتحمل الصعوبات المؤقتة. لا يمكن للإنسان أن يخدع الله تعالى. طوبى للذين لا يأبهون بالمصائب في سبيل نيل رضا الله تعالى، لأن المؤمن لا ينال السرور الأبدي والسعادة الأبدية بعد تلك المعاناة المؤقتة. ثم قال عليه السلام: إن الإنسان يحب المال في الدنيا كثيرا، لذا فقد قيل في علم تعبير الرؤى بأنه لو رأى أحد أنه أخرج كبده وأعطاه لغيره فالمراد منه المال. لذا فقد قال الله تعالى من أجل الحصول على التقوى الحقيقية والإيمان: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. لأن مواساة خلق الله والمعاملة الحسنة معهم تتطلب إنفاق قسط كبير من المال، وإن مواساة البشر وخلق الله بشكل عام هو الجزء الثاني للإيمان، وبدونه لا يكتمل الإيمان ولا يتقوى. وما لم يؤثر الإنسان الآخرين لا يمكن أن ينفعهم. لا بد من التضحية لنفع الآخرين، فلا بد من الإنفاق من أجل نفع الآخرين ومواساتهم. ولتعليم هذا الإيثار والتوجيه إليه قال في هذه الآية: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. إن الإنفاق في سبيل الله تعالى إنما هو معيار سعادة الإنسان ومحك لتقواه. إن معيار وقف الحياة في سبيل الله ومحكه في حياة أبي بكر رضي الله عنه كان أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر حاجة ما، فجاء أبو بكر رضي الله عنه بكل ما كان في بيته. ثم نصح حضرته قائلا: لا تحب المال. يقول الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، أي لن تصلوا إلى البر، ذلك البر الحقيقي والكامل، ما لن تنفقوا من المال الذي تحبونه. وكما بينت سابقا أن البر هو ذلك الخير الذي يكون على درجة وكاملا. هذا هو السر الذي فهمه أفراد الجماعة الأحمدية اليوم بشكل صحيح، وهو نتيجة تربية حضرة المسيح الموعود عليه السلام، حيث نرى معايير تضحية هذه مستمرة حتى اليوم. تلك المعايير التي أقامها الصحابة ثم أقامها المقربون من حضرة المسيح الموعود عليه السلام وصحابته في زمنه، ثم استمرت هذه التضحيات في عهد كل خليفة له، ونراها حتى اليوم. لقد حث النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا على التضحية المالية،
وفهم صحابته ذلك وعملوا به بشكل ممتاز. कि आज तक ये कुर्बानी के मयार हम देखते चले जा रहे हैं, वो मयार وفي حديث عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. هذا هو المعيار الذي نصح به النبي صلى الله عليه وسلم لإقامته في صحابته وتحقق ذلك. وفي رواية عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أمر بالصدقة انطلق أحدنا إلى السوق فيتحمل فيصيب المد، وهو مقياس يعادل بضعة كيلوغرامات، ويتصدق به، أي كان يتصدق بما يحصل عليه من أجر، سواء كان مدا من الحبوب أو أي شيء آخر. كان الهدف هو المساهمة فيما طلب النبي صلى الله عليه وسلم، والمساهمة كانت من خلال الكسب، وليس من خلال السؤال للآخرين، بل من خلال العمل والكسب. يقول راوي بأن بعضهم الآن نتيجة لهذه التضحيات قد أكرمهم الله تعالى حتى أصبح لديهم 100,000 درهم. فأولئك الذين كانوا يتصدقون من كسب عملهم أصبحوا الآن يملكون الملايين. هذه هي بركة التضحية. هذا هو السر الذي أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم باتباعه، وهذا ما نصحنا الله تعالى به في القرآن الكريم، بأن ننفق في سبيل الله وننفق مما نحبه. وتذكر الروايات أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أحيانا يحث على التبرعات، فكان الصحابة يأتون بكل ما لديهم في بيوتهم حتى تتكدس الأشياء المختلفة هناك. فلا بد من التبرعات والمال والأشياء من أجل الحاجات الجماعية، وقد فهم هذا الشيء أتباع الأنبياء دائما، وقدم تضحيات كل حسب قدرته. وعن فضائل التضحية المالية نصح النبي صلى الله عليه وسلم أخته بالنسب السيدة أسماء قائلا: أنفقي ولا تحصي فيحصي الله عليك، ولا تعي فيوعى عليك. قال: أنفقي بقدر استطاعتك وتوكلي على الله، فسيستمر الله تعالى في العطاء. وفي مناسبة أخرى قال في رواية أبي هريرة رضي الله عنه: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. باختصار، هذا السر معروف للأحمديين هذه الأيام. هناك الكثير من الأمثلة التي يزخر فيها تاريخ الأحمدية، وكل يوم تتزايد الأمثلة التي تبين أهمية المنفق السخي. كتب شخص قائلا: كان لدي مبلغ صغير فقط من المال، وكنت أنوي استثماره في التجارة. كنت بحاجة لشراء بعض الأشياء الضرورية، وكانت الظروف صعبة جدا، وما كنت متأكدا ما إذا كان هذا العمل سينجح أم لا. قال لي والدي أن أتبرع بكل هذا المبلغ مهما كان، وأضحي به في سبيل الله عز وجل. وهكذا تبرعت بالمال، فيسر الله تعالى لي الأسباب حتى حصلت على طلبية وفرت لي أضعاف المبلغ، ثم بدأت ذلك العمل التجاري، وبارك الله فيه حتى بدأ المال يتدفق بلا حساب. فهذه التجارب يريها الله سبحانه وتعالى في هذا الزمن أيضا لأتباع المسيح الموعود عليه السلام وخدامه لزيادة إيمانهم.
وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم في مناسبات مختلفة على التضحيات المالية بشكل كبير. ويروي الحسن رضي الله عنه في الحديث القدسي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: يا ابن آدم، اجعل كنزك عندي يطمئن قلبك، فلا خوف من النار ولا من الغرق ولا من السرقة، وسأعطيك كنزك كاملا يوم تكون في أشد الحاجة إليه. أي في الحياة بعد الموت، حين لا يعرف الإنسان كيف سيعامل، حينئذ لا يعرف عن حسناته. وفي ذلك الوقت يقول الله تعالى: إنني سأجزيك على تضحياتكم وستكون وسيلة لمغفرتكم. هذه هي التجارة التي يعقدها الله سبحانه وتعالى مع المؤمن. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في موضع: أعلم يقينا أن البخل والإيمان لا يجتمعان في قلب واحد، والذي يؤمن بالله بصدق القلب لا يحسب المال الموجود في صندوقه فقط هو، بل يحسب كنوز الله كلها كنوزا له، ويبتعد عن الإمساك كما يتلاشى الظلام بالنور. ثم يقول عليه السلام: على الأمة أن تساعد هذه الجماعة بكل وسيلة ممكنة، وينبغي ألا تقصر في خدمتها بالمال أيضا. انظروا، لا يوجد في العالم أي نظام يمشي دون تبرعات، فقد جمعت التبرعات في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى عليهما السلام، بل في زمن جميع الرسل. فعلى أبناء جماعتنا أيضا الاهتمام بذلك. إذا تبرع كل واحد منهم بمليم واحد في السنة بانتظام، فنستطيع أن ننجز بها الكثير. ثم انظروا إلى أسوة سيدنا الخليفة الأول رضي الله عنه، وكيف قدم التضحيات لتحقيق أهداف المسيح الموعود عليه السلام ملبا دعوته. وكتب المسيح الموعود عليه السلام عن الخليفة الأول رضي الله عنه: لو سمحت له لضحى بكل شيء في هذا السبيل، وأدى حق البقاء الدائم في الصحبة المادية كما هو بالصحبة الروحانية. ثم قال عليه السلام: أنقل هنا بضعة أسطر من بعض رسائله كنموذج للقراء الكرام، حيث كتب الخليفة الأول رضي الله عنه إلى المسيح الموعود عليه السلام: إني لك الفداء، وكل ما أملكه ليس لي بل هو لك كله، يا سيدي ومرشدي. أقول بكامل الصدق إنه لو بذل جل مالي في سبيل نشر الدين لفزت بمرامي. إذا كان مبتاع نسخ من كتاب البراهين الأحمدية والمسددون لثمنها سلفا قلقين لتوقف طباعة البراهين الأحمدية، أي إذا كانت هناك مشكلة في طباعة الكتاب بسبب قلة مشتريه أو عدم وجود المال، فاسمحوا لي بأداء خدمة بسيطة بأن أعيد إليهم مالهم كله من جيبي الخاص، وأعيد الدخل الوارد أيضا من بيع الكتاب. ثم قال مظهرا شدة ألمه: إنه مدعاة لسعادتي، وإنني أنوي أن أكلف بتحمل كل مصاريف طباعة البراهين الأحمدية. إذن هذا كان مستوى تضحية الخليفة الأول رضي الله عنه. عندما أطلق الخليفة الثاني رضي الله عنه مشروع الوقف الجديد والتحريك الجديد، بدأ عدد لا يحصى من الناس الفقراء بتقديم مبالغ بسيطة في التبرعات. جاء البعض بدجاجة، وجاء آخرون ببيض الدجاج، وقالوا إنهم قدموا كل ما لديهم. وفي ذلك الزمان عندما ضرب الخليفة الثاني رضي الله عنه أمثال الفقراء، ذكر أيضا أمثلة بعض الصالحين القدامى أيضا. وفي هذا السياق قدم رضي الله عنه مثال الدكتور خليفة رشيد الدين
الذي كان والد الزوجة الأولى للخليفة الثاني السيدة أم ناصر رضي الله عنها، وكان أيضا جد الخليفة الثالث من جهة الأم. كتب المصلح الموعود رضي الله عنه ضاربا مثله: لما سمع الدكتور خليفة رشيد الدين من أحد أصدقائه عن دعوى المسيح الموعود عليه السلام، قال فورا: إن الذي يدعي مثل هذا الادعاء العظيم لا يمكن أن يكون كاذبا. وقال: لست بحاجة إلى أي دليل، فهذا الادعاء نفسه عظيم لدرجة أنني لست بحاجة لسماع أي دليل آخر. أنا أؤمن بأنه هو المسيح الموعود. وسرعان ما بايع المسيح الموعود عليه السلام. سجل المسيح الموعود عليه السلام اسمه ضمن حواريه 12. كانت تضحياته المالية كبيرة لدرجة أن المسيح الموعود عليه السلام أعطاه شهادة خطية تفيد بأنه قدم تضحيات مالية كثيرة للجماعة، لدرجة أنه لم يعد بحاجة إلى تقديم المزيد من التضحيات في المستقبل. ومع أن الدكتور استمر في تقديم التضحيات، إلا أن المسيح الموعود عليه السلام عبر عن رضاه على هذا النحو. كتب سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه ما مفاده: أتذكر ذلك الزمن من عهد المسيح الموعود عليه السلام، حين كانت هناك قضية مرفوعة عليه في غورداسبور، وكان عليه السلام بحاجة إلى المال لمتابعتها، فطلب عليه السلام من أفراد الجماعة قائلا بأن نفقات في ازدياد مستمر، وأقيمت دار الضيافة في مكانين، واحدة في قاديان وأخرى هنا في غورداسبور. وبسبب وجود المسيح الموعود عليه السلام هناك، كان الناس يأتون هناك ويطعمون. وقال عليه السلام أيضا بالإضافة إلى ذلك: هناك أموال تنفق لمتابعة القضية، لذا ينبغي لأفراد الجماعة أن يهتموا بالمساعدة، أي يتبرعوا للنفقات. عندما وصلت دعوة المسيح الموعود عليه السلام إلى الدكتور خليفة رشيد الدين، صادف أنه تلقى في اليوم نفسه راتبه البالغ حوالي 450 روبية تقريبا، وكان مبلغا كبيرا جدا في ذلك الزمن. فأرسل فورا الراتب كله إلى المسيح الموعود عليه السلام. عندها قال له أحد أصدقائه: احتفظ ببعض المال لاحتياجات المنزل. فأجابه الدكتور: عندما يقول مسيح الله إن هناك حاجة للدين، فلمن يمكنني أن أحتفظ بالمال؟ باختصار، كان الدكتور رشيد الدين سباقا جدا في التضحيات من أجل الدين، لدرجة أن المسيح الموعود عليه السلام شعر بالحاجة إلى منعه، وقال له إنه لم يعد بحاجة إلى تقديم مزيد من التضحيات. فهذه كانت الأمثلة التي ضربها الصحابة القدامى وصحابة المسيح الموعود عليه السلام. ونرى هذه النماذج في كل عصر من عهود الخلفاء أيضا. سأذكر الآن حادثا أو حادثين من زمن المسيح الموعود عليه السلام. يقول صوفي نبي بخش المهاجر إلى قاديان إنه في إحدى المرات حضر الجلسة السنوية وطلب أن يتحدث مع المسيح الموعود عليه السلام على انفراد. سمح له المسيح الموعود عليه السلام بالدخول. يقول راوي: صادف أن النافذة والباب الذي دخل منه بقي مفتوحين، ودخل معه بعض الإخوة الآخرين. قلت: يقول والدي إننا ثقفنا ابننا ثقافة جيدة وعالية، ومنذ أن بدأ العمل لم يخدمنا. إن والدي يشتكي أنه وفر له تعليما عاليا لكنه لا يخدمه. ينبغي له أن يقدم المساعدة المالية لكنه لا يفعل. ويقول راوي: إنه عرض على المسيح الموعود عليه السلام أن والده يقول إنه قدم لابنه تعليما عاليا لكنه لا يخدمه، وزوجته تقول: أي نوع من الأحمدي هو؟
حتى المجوهرات التي كانت لدي قد بيعت، إذ يقدم هو كل شيء في التبرع. لعلهم كانوا مضطرين بيع المجوهرات لإدارة المنزل، أو كانت هناك حاجة في وقت ما تتطلب بيع المجوهرات، فكانت الزوجة تشتكي من هذا الأمر. يقول راوي إن الأب يشتكي وزوجته تشتكي، ثم عرض على المسيح الموعود عليه السلام قائلا: والآن قد جئت إلى قاديان، وأرى هنا أن مريديكم يضحون بآلاف الروبيات لخدمة الجماعة، فدعوا أن يمنحني الله تعالى راتبا مضاعفا أو 3 أضعاف حتى أتمكن من خدمتكم. بعد ذكر هذه الشكاوى قال: عندما أرى نماذج الناس تنشأ في قلبي رغبة في أن أعطي أكثر منهم. ثم خلق الله تعالى ظروفا حيث حصل على وظيفة في بلد آخر وازداد راتبه، وتمكن من تقديم المساعدة المالية وكذلك مساعدة أهل بيته. أولئك الناس الصالحون الذين كانوا يقدمون تضحيات نتيجة قوة المسيح الموعود عليه السلام القدسية في ذلك الزمن الذي كان زمن المادية، حيث كانت المادية غالبة. ونرى هذه النماذج اليوم أيضا، رغم أن المادية في هذا الزمن أكثر غلبة مما سبق، ومع ذلك يستمر الناس في الإنفاق في سبيل الله تعالى. نرى اليوم أيضا كيف يقدم بعض الفقراء تضحيات عظيمة. يرسل بعض الناس من أفريقيا قصصهم الممتعة، ولكنني سأقدم أولا أمثلة الفقراء من زمن المسيح الموعود عليه السلام. يروي القاضي قمر الدين رضي الله عنه حادث السيد ساين ديوان شاه قائلا: كنت أسأل السيد ساين أحيانا عن سبب خاص لذهابه إلى قاديان، إذ كان يذهب كثيرا إلى قاديان مرورا من قرية القاضي ويقضي الليل هناك. يقول راوي: كان ساين ديوان شاه من سكان ناروال، وكان يأتي إلى قاديان مشيا على الأقدام، وكانت المسافة عدة أميال يقطعها من ناروال إلى قاديان، وحتى لو اختار طريقا مختصرا ستكون المسافة حوالي 100 ميل يقطعها مشيا. فسأل السيد ساين: هل تذهب إلى قاديان لسبب خاص أم رغبة في لقاء المسيح الموعود عليه السلام فقط؟ قال: أنا رجل فقير، وأولا لدي رغبة في لقاء المسيح الموعود عليه السلام، ثانيا أنا فقير ولا أستطيع دفع التبرعات كما يدفع الأغنياء بالآلاف والمئات، لذلك أذهب لأصنع أسرة في دار الضيافة، وهكذا يسقط عني عيب التبرع، أي سأصنع الأسرة مجانا ويسقط عني مسؤولية أداء التبرع. فسيخف العبء الذي يبقى بسبب دفع التبرعات. هذا العمل، صنع الأسرة، يجب لي الطمأنينة والسكينة، لذا أصنع أسرة دار الضيافة وأطمئن أن هذا العمل اليدوي هو التبرعي. فكان الفقراء أيضا في ذلك الزمن يتحلون بهذه الروح. وفي الزمن الراهن أيضا نرى كيف خلق الله تعالى هذه الروح في الناس. ينضم الناس في البلدان البعيدة إلى الأحمدية، حيث تم التعريف بالأحمدية قبل 10 سنوات فقط، ونرى مشاهد عجيبة لشغفهم بالتضحيات المالية، ونرى فيهم أيضا حماسا كان ملحوظا قبل 1400 سنة. نرى فيهم حماس الأمثلة التي بينها المسيح الموعود عليه السلام في زمنه. وهذه هي الروح التي نشأت اليوم في أفراد الجماعة الأحمدية بسبب تجديد الإيمان بعد إيمانهم بالمسيح الموعود عليه السلام. يقول داعية الجماعة في جزر المارشال إن سيدة لادري أرزك أحمدية مخلصة جدا وتعمل في دار الضيافة للجماعة دون كلل وملل، حيث يتم تحضير طعام 2 مرات يوميا، فتخدم هذه السيدة في المطبخ.
ولكن كلما تتلقى راتبها يكون عملها الأول هو تقديم التضحيات المالية عن نفسها وعن أحفادها وحفيداتها الخمسة. وإن مستوى تبرعها في مشروع الوقف الجديد هو الأعلى في الجماعة المحلية. يقول الداعية: عندما ترى بيوت هؤلاء الناس تجدها بيوتا فقيرة جدا. تذكرنا كلمات المسيح الموعود عليه السلام المباركة حيث قال ما معناه: المتقي يمكن أن يجد السعادة الحقيقية في كوخ، بحيث لا يمكن أن يجدها الإنسان المادي حتى في القصر الشاهق. هناك سيدة أخرى اسمها السيدة لورين، وهي أيضا تعمل في مطبخ الجماعة في جزر المارشال. يقول الداعية: تذكرتها بتبرع الوقف الجديد وقلت إن العام على وشك الانتهاء وتبرعاتنا أقل من العام الماضي. وبعد ذلك جاءت السيدة لورين إلى المكتب بعد صلاة الجمعة وقدمت مبلغ تبرعاتها في الوقف الجديد لنتمكن من تحقيق هدف العام الماضي أو تجاوزه. يقول المبلغ الأحمدي في كازاخستان متحدثا عن تبرع السيد إيان إبراهيم: قال لي السيد إيان إبراهيم: قد طرأ علي وقت لم يكن لدي المال فيه لشراء الخبز، كنت مضطرا لشراء الطعام والشراب بالدين، وكانت زوجتي قلقة كيف سنعيش، ولكنني حتى في هذه الأوضاع بدأت دفع التبرعات. وإلى الآن عادتي أنني عندما أحصل على مال أدفع التبرعات أولا. وإن معاملة الله العجيبة معي أنه كلما دفعت تبرعات رزقني الله بموارد مالية أفضل. وأحيانا تسألني زوجتي من أين أتت هذه الأموال، فأقول لها إنها بركة التبرعات، إن الله عز وجل لا يبقي الدين، ويقول: عندما تنفقون المال في سبيلي سأرزقكم أكثر منه، وهو يفي بوعده هذا. يقول الأخ السيد محمد يوسن من فرع الجماعة القريب من مدينة ماراوا بالكاميرون: كنت فقيرا جدا، كنت أعمل في المزارع الناس، ولكن بعد أن أصبحت أحمديا بدأت دفع تبرعات، فلم يتقبل الله تبرعاتي فحسب، بل أنعم علي كثيرا ببركته حتى أصبحت أملك مزرعة خاصة. وهذا يطمئنني أن الله تعالى قد تقبلها، لأن الله قد أنعم علي بلا حساب وجعلني مالكا لمزرعة. كنت سابقا أعمل في مزارع الناس والآن لي مزرعتي الخاصة. النيجر بلد فقير. وكتب المبلغ هناك أن أحد الأحمديين السيد لولي يقول: إنني أزرع حبوب التيغر ونويت أني سوف أتبرع ب20 حصادي ولم أفصح بذلك لأحد، ولكن بعد الزراعة هطلت أمطار غزيرة وكان هناك خطر أن يفسد الزرع لأنه لا يحتاج إلى الماء الكثير، وفسدت زروع المزارع المجاورة وكان محصولها قليلا جدا، ولكن الله تعالى بارك في زرعي كثيرا حتى حصلت على 10 أكياس أو 11 كيسا من الحصاد، بينما الآخرون حصلوا على 5 أو 6 أكياس من أراضٍ أكبر من أرضي مساحة. وفي مثل هذه الظروف عندما يتلف المحصول ترفع الأسعار ويمكن للمرء أن يكسب مالا جيدا في السوق، ولكنه لم يطمع في المال. ولما كان قد وعد الله تعالى في قلبه سرا ولم يخبر أحدا، لذا استعد للتضحية من أجل الله تعالى وتبرع وفقا لوعده بالكيس 11 الذي كان قد نوى تقديمه كتبرع للجماعة، ولم يتغلب حب المال عليه. فهؤلاء المضحون نراهم اليوم أيضا في الجماعة الأحمدية في كل بلد. هناك فرع للجماعة في غامبيا يدعى يورو باول. يقول رئيس الجماعة هناك إنه تلقى مبلغا من المال وقسمه إلى قسمين: قسم للتبرعات وقسم للمصروف الشخصي. ولسوء الحظ فقد المال المخصص للمصروف الشخصي، وبقي لديه فقط مال كان خصصه للتبرع.
وكان يمكن أن يستخدمه، ولكنه لم يستخدم مال التبرعات لأغراضه الشخصية رغم حاجته، ولم يتغلب عليه حب المال، ولم يختلق أعذارا لاستخدام نصف مال التبرعات، بل قال في نفسه إنه سيدفع المال المخصص للتبرعات كما هو مقرر، وقد فعل ذلك، وبفضل الله تعالى وجد المال المفقود بعد فترة وسد به احتياجاته. ومن المؤكد أن المرء حين يحتاج إلى المال في مثل هذه الأوضاع يزداد حبه له، ولكن إخلاص الناس عجيب، حيث ينجزون ما وعدوه الله تعالى في كل حال. وهناك حدث آخر من منطقة ماراوي في نيجر، حيث يستولي حب المال رغم الحاجة على التضحية. في هذه المنطقة السيد أحمد ثاني يدفع تبرعات الوقف الجديد بانتظام كل عام. هذا العام تضررت محاصيل بسبب الفيضانات في المنطقة، وكان من المتوقع أن لا يتمكن كثير من الإخوة من دفع التبرعات، ولكن السيد ثاني قال إنه رغم تضرر المحاصيل بسبب الأمطار الغزيرة والفيضانات لن يقلل من تبرعاته، بل قدم أكثر مما كان يقدم سابقا. وهناك واقعة أخرى، حيث فضل أحد الإخوة من جماعة ديبسو في النيجر التبرعات على سد الحاجات الشخصية، فقد تضررت المحاصيل لقلة الأمطار. في بعض الأماكن تنزل الأمطار الغزيرة، وفي الأخرى تنزل بقلة، ويواجه الناس آفات. وإن معظم فروع الجماعة في أفريقيا ريفية، والوضع السياسي في البلاد أيضا متدهور حاليا مع الغلاء الفاحش. يقول المعلم الأحمدي هناك: إني كنت قلقا من أن الناس لن يتمكنوا من دفع التبرعات، ولكنني حين أخبرتهم أن سنة الوقف الجديد على وشك الانتهاء، وقف السيد الشافعي إنجو وقال إننا ندفع تبرعات كل عام بانتظام، ولم يمر عام دون أن يعيد الله تعالى إلينا أكثر مما تبرعنا، فمن بركة التبرعات يكرمنا الله تعالى وتحسن أوضاعنا المالية، إذ نعيش بسعادة رغم الضائقة. لذا لن نتخلف عن دفع التبرعات، بل سوف ندفع ثم دفعوا، ولم يغلب عليهم حب المال هناك أيضا. يقول السيد إبراهيم من تنزانيا إنه عندما علم ببركة التبرعات خصص جزءا معينا كل شهر للتضحية بالمال، وببركة ذلك استمر عمله في النمو وزاد الله رزقه. في إحدى المرات عندما طلب المعلم منه التبرع كان لديه مبلغ قد خصصه لعمل تجاري، ولكنه تبرع به استجابة للنداء. في اليوم التالي اتصل بالبائع الذي كان سيشتري منه البضاعة، وأخبره أنه لن يستطيع شراء البضاعة لعدم توفر المال، فأجابه البائع أن نصف الثمن قد تم دفعه سلفا ويمكنه دفع الباقي لاحقا. يقول إنه حتى اليوم لا يعرف من دفع نصف المبلغ أو كيف تم ذلك، ولم يفهم هذا السر حتى اليوم. وهكذا يساعد الله تعالى أحيانا حيث لا نعرف كيف حصل ذلك. لقد مكن الله تعالى بعض الإخوة من الحصول على الوظائف ببركة تضحياتهم بالمال. يقول شاب أحمدي من جمهورية تشيك وهو مواطن محلي: لقد علمني الله تعالى فلسفة التضحية بالمال، إنني نلت حياة روحانية جديدة بفضل التضحية بالمال. إن زملائي الطلاب يعانون من المشاكل بينما أعيش بطمأنينة كبيرة، في حين أن الجميع مشغولون بجمع المال. أصبح من عادتي بفضل الله تعالى أن أضحي في سبيل الله بكل ما يأتيني من مال. يقول أصدقائي إنه لا فائدة من ذلك، ولكن الله شاهد على أن حياتي مرتبطة بذلك. كنت أواجه صعوبة في البحث عن وظيفة في مجال اختصاصي، ولكنها زالت ببركة التبرعات بفضل الله تعالى. لم يكن لدي سكن، فدبر الله لي السكن، وكان جيبي فارغا دائما من قبل، ولكنه الآن بفضل الله ممتلئ دائما. عندما تبرع يملأ الله تعالى جيبي من جديد. يقول أحد المفتشين من الهند إن أحد الإخوة كان قد وعد بأنه سيدفع 24,000 في صندوق الوقف الجديد،
وكانت أيام قليلة باقية من السنة الاقتصادية وكان عنده مبلغ، ولكنه احتاج إليه لأمر مهم. قلت له إن هذه نهاية سنة الوقف الجديد، عليك أن تقرر ما تراه مناسبا، هل تدفع الآن أو لاحقا؟ فقال أتوكل على الله، ثم دفع المال للتبرع. في اليوم التالي اتصل بي وقال إن مبلغا كبيرا له كان عالقا في تجارته قد حصل فجأة على 50,000 منه، ووعد المدين بدفع الباقي قريبا. فانظروا أن الله تعالى حين لاحظ ذلك قال له إنك تترك حب المال من أجلي، وتترك احتياجاتك الشخصية وتسعى لسد احتياجات الجماعة، لذا سوف أساعدك. وهكذا يقدم الله تعالى مساعدته. الجماعة الأحمدية بفضل الله تعالى تهيئ نفقات للمشاريع الكثيرة، كما قال حضرة المسيح الموعود عليه السلام أنه لم يمر نبي في العالم إلا وقد حث على التبرعات لتسيير نظام الجماعة. وفي الجماعة الأحمدية أيضا نحتاج إلى الحث على دفع تبرعات لتسيير نظام الجماعة. إن تبرعات التحريك الجديد والوقف الجديد فقط تأتي خالصة إلى المركز من جميع مراكز الجماعة في العالم، وبقية التبرعات تنفق في كل بلد محليا. ولكن في البلدان الأفريقية ليس الناس أثرياء، ورغم أنهم يقدمون تبرعات ولكن النفقات كبيرة جدا، فهناك مراكز الجماعة والمساجد. ففي أفريقيا قد بنيت إلى الآن 7,953 مسجدا ولها أنشطة ونفقات، و306 مساجد قيد البناء. ويتم التخطيط لبناء عشرات المساجد كل عام. هناك 1860 مركزا للجماعة يعمل وينشط، وبعضها ملك للجماعة وبعضها للأجرة. وهناك 400 مبلغ مركزي يعملون هناك، وأكثر من 2000 معلم يعملون. ويتم الإنفاق من المركز على قاديان والدول الأمريكية الجنوبية والجزر، حيث لا تكفي نفقاتهم المحلية. النفقات التشغيلية للمراكز كبيرة جدا. هناك نفقات لتوزيع المطبوعات، أحيانا يتم إرسال المطبوعات من هنا، وغالبا ما يتم توزيع الكتب الكبيرة مجانا لاستثناء بعضها، والمطبوعات الصغيرة تكون مجانية، كما يطبع بعض المطبوعات هناك أيضا. فإن الله تعالى يهيئ بفضله الأموال لهذه النفقات بانتظام. أحيانا لا نفهم كيف يتم تغطية هذه البرامج الواسعة والنفقات الكبيرة مع قلة الدخل. إذا جمعنا تبرعات التحريك الجديد والوقف الجديد التي تأتي خالصة إلى المركز، فهي تبلغ حوالي 30 إلى 31 مليون جنيه. ولكن بفضل الله تعالى المساعدة السنوية التي تقدم للمراكز في 106 بلدان تساوي هذا المبلغ تقريبا. ثم هناك الجامعات الأحمدية التي تتطلب الملايين وترسل لها نفقات للمساعدة، كما أن نفقات MTA تبلغ الملايين. ثم هناك نفقات شتى في المركز، فالله تعالى يغطي هذه النفقات بطريقة لا نفهم كيف يتم ذلك. أحيانا نفكر أن نفقات كبيرة جدا وكيف ستتم تغطيتها، ولكن الله تعالى بفضله يستمر في توفير النفقات ولا يسمح بأي نقص فيها. هذه المراكز بفضل الله تعالى تعمل وتنشط بانتظام. كان الله تعالى قد قال لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام: سأعطيك المال، والله تعالى يقدم هذا المال. نسأل الله تعالى أن يوفق الجماعة دائما لإنفاق هذا المال في مصاريفه صحيحة، وأن يوفقنا للإنفاق في محله صحيح، وأن لا يكون الإنفاق في غير محله. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: من المستحيل أن تحبوا المال وفي الوقت نفسه تحبون الله أيضا، إنما يمكنكم أن تحبوا واحدا فقط. فسعيد من يحب الله تعالى، ومن أنفق منكم ماله في سبيل الله حبا له سبحانه وتعالى،
فإنني على يقين بأن ماله سيبارك أكثر من غيره، لأن المال لا يأتي تلقائيا، إنما يأتي بمشيئة الله عز وجل. فالذي يتخلى عن جزء من ماله لوجه الله تعالى سيناله حتما، ولكن الذي لا يؤدي بسبب حبه للمال الخدمة المالية التي يجب أن يؤديها في سبيل الله فسوف يخسر ماله حتما. لا تظنوا أن المال يأتي بجهودكم، بل يأتي من عند الله تعالى. ولا تظنوا أنكم تحسنون إلى الله وإلى رسوله بإنفاق قدر من مالكم أو إسداء أي خدمة أخرى، بل إنه لمنة الله عليكم أنه يدعوكم لهذه الخدمة. الحق والحق أقول، لو تركتموني جميعا وتخليتم عن الخدمة والنصرة فسوف يخلق الله تعالى قوما يقومون بها. يعلم يقينا أن هذا الأمر من السماء، وأن الخدمة التي تقومون بها إنما هي لصالحكم أنتم. فحذار أن تتكبروا في قلوبكم أو تظنوا أنكم تخدمون بالمال أو بأي طريقة أخرى. أقول لكم مرة بعد أخرى، إن الله تعالى ليس بحاجة إلى خدماتكم أبدا، إنما هو فضله عليكم أن أتاح لكم الفرصة لهذه الخدمة. فهذا هو الإحساس وهذا هو التفكير اللذان قد خلقهما سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في جماعته. ورغم مرور حوالي 135 عاما على ذلك، لا يزال هذا الحماس موجودا في أبناء الجماعة الأحمدية، في الشباب والمبايعين الجدد أيضا، فهم مستمرون في تقديم الخدمات المالية. وقد سردت لكم آنفا بعض من قصص تضحياتهم التي تبين كيف إنهم قد أدركوا بأن الله تعالى هو الذي يبارك في أموالهم، ولذا فإنهم يظلون على الدوام مستعدين لكل تضحية في سبيله. أدعو الله تعالى أن يبارك في أموالهم ونفوسهم أجمعين. كما سوف أقرأ على مسامعكم تقريرا بشأن التبرعات في مشروع الوقف الجديد في هذا العام، مما يكشف لكم مدى ما وفق الله تعالى بفضله أبناء الجماعة لتقديم تضحيات مالية قد انتهت بفضل الله تعالى في 31 ديسمبر الماضي السنة المالية 67 لمشروع الوقف الجديد. وقد وفق الله تعالى أبناء الجماعة الإسلامية الأحمدية في هذه السنة المالية لتقديم تضحية مالية قدرها 13,681,000 جنيه استرليني، أي قرابة 14 مليون استرليني. وهذا المبلغ أكثر من تبرعات السنة الماضية بحوالي 736,000 استرليني، والحمد لله. وتحتل جماعتنا بريطانيا المركز الأول من حيث التضحيات المالية الإجمالية، وتحتل جماعة كندا المركز الثاني. كانت بين هاتين الجماعتين منافسة شديدة، وقد زادت كندا من تضحياتها المالية زيادة كبيرة، ولكنها لا تزال متأخرة عن جماعة بريطانيا. وتحتل ألمانيا المركز الثالث، ثم الولايات المتحدة الأمريكية، أستراليا، جماعة من الشرق الأوسط، إندونيسيا جماعة من الشرق الأوسط، وبلجيكا. أما في أفريقيا فترتيب البلاد كالآتي من حيث التبرعات الإجمالية: غانا في المركز الأول، ثم موريس، بوركينا فاسو، علما أن الأوضاع الأمنية في بوركينا فاسو لا تزال سيئة للغاية، ومع ذلك لا يزال أبناء الجماعة هناك يقدمون التضحيات المالية. هذا ولم نتلقى بعد تقارير السداد من بعض فروع الجماعة هناك بسبب صعوبة وسائل الاتصال والتواصل معهم. ثم تنزانيا، ليبيريا، غامبيا، نيجيريا، سيراليون، بنين، وكونغو كونشاسا. أما العدد الإجمالي للمتبرعين في مشروع الوقف الجديد هذا العام، فتقول تقارير الواردة إن عددهم هو 1,551,000، وإن هناك زيادة في عددهم مقارنة بالعام الماضي، وهناك زيادة في عدد المتبرعين في باكستان أيضا، مع أن الأحمدية هناك يعيشون في أوضاع سيئة. ومن بين البلاد البارزة في مجال زيادة المتبرعين نيجيريا،
وكاميرون سيراليون وغامبيا وكانغو برازيل. وأبرز فروع الجماعة في بريطانيا تضحيات فترتيبها كالآتي: فارنهام، ووستر باك، إسلام آباد، وولسول، أولدرشات ساوث، أش، تشيم ساوث، جيلينغهام، أولدرشاوت نورث، يول نورث. أما المناطق الخمس الأولى في بريطانيا فهي بالترتيب: إسلام آباد، بيت الفتوح، ميدلاند، مسجد الفضل، وبيت الإحسان. أما مكتب الأطفال للمشروع الوقف الجديد ففروع الجماعة العشرة الأولى هي أولدرشات نورث، فارنهام، أش، أولدرشات ساوث، بودن، تشيم ساوث، إسلام آباد، رهامبتون ويل، مانشستر نورث، وولسول. أما في كندا فالإمارات التي احتلت المراكز الأولى من حيث التسديد هي كما يلي: كالجاري، بيس فيليج، فانكوفر، تورونتو ويست، برامبتون إيست، وتورونتو. أما الفروع الكبرى العشرة الأولى فترتيبها كالآتي: هاملتون، إدمنتون ويست، هاملتون ماونتن، ميلتون إيست، بيت الرحمن سيسكاتون، درهام ويست، رجينا، مونتريال ويست، بيت العافية سيسكاتون، وينيبيك، إندرلايد منستر، ونيوفونلاند. أما مكتب الأطفال في تبرعات الوقف الجديد في كندا فترتيب الإمارات البارزة كالتالي: فهن، تورونتو ويست، وانكوفر، بيس فيليج، كالجاري، ميسياغا، برامبتون إيست، برامبتون ويست، وتورونتو. أما فروع الجماعة البارزة في مكتب الأطفال فترتيبها كالآتي: ديرهام ويست، حديقة أحمد، بريدفورد إيست، مونتريال ويست، هاملتون إيست، هاملتون ماونتين، إنسفيل، ميلتون ويست، وونسور. أما في ألمانيا فترتيب الإمارات الخمس البارزة هو: هامبورغ، فرانكفورت، فيسبادن، جروسكراو، وريدستاد. أما الفروع العشر الأولى في ألمانيا فهي: رودغاو، نيدا، ريدرباك، فلوريسهايم، نويفند، كوبلينز، وينغاردن، بنيبورغ، برلين، ونويس. أما مكتب الأطفال في ألمانيا فالمناطق الخمس الأبرز هي: ويسبادن، هامبورغ، هيس زاود إيست، ويستفالن، ويدستانباخ. أما في الولايات المتحدة الأمريكية فالفروع الكبرى البارزة هي: ماريلاند، لوس أنجلوس، نورث فيرجينيا، سيليكون فالي، سيتل، شيكاغو، دالاس، ساوث فيرجينيا، وايستون. أما التبرعات في مكتب الأطفال فالفروع العشر الأولى هي: سيتل، فيلادلفيا، نورث فيرجينيا، جورجيا، كرولانيا، شيكاغو، أوستن، دالاس، أشكوس، دويترايت، وماريلاند. أما باكستان فإن أبناء الجماعة هناك أيضا قد بذلوا بفضل الله تعالى جهدا جهيدا وقدموا تضحيات مالية لا بأس بها، واحتلت هناك منطقة لاهور المركز الأول، ثم ربوة، ثم كراتشي. أما على صعيد المحافظات فالعشر الأولى هي: إسلام آباد، سيالكوت، فيصلاباد، جوجرات، جوجرانوالا، سرغودا، أمركوت، ملتان، هيدراباد، وميرپور خاص. أما الفروع الكبرى الأبرز العشرة فترتيبها: إسلام آباد، تاونشيب لاهور، دار الذكر لاهور، عزيز آباد كراتشي، علامة إقبال تاون لاهور، سيمن آباد لاهور، بيت الفضل فيصلاباد، ملتان المدينة، دهلي غد لاهور، وجوجرانوالا المدينة. المكتب الأطفال في بلقستان فالفروع الثلاثة الأولى هي: لاهور، ربوة، وكراتشي. أما فروع الجماعة العشرة الأولى على صعيد الأطفال فهي: سيالكوت، ناروال، أمركوت،
راولپنڈی، گوجرانوالا، میرپور خاص، گجرات، حیدرآباد وشيخوپورا. أما في الهند فالولايات العشر الأولى هي كيرالا، تاميل نادو، جمو كشمير، كرناطكا، تلنگانہ، أريسا، بنجاب، ويست بنغال، مهاراشترا وأوتر برديش. أما فروع الجماعة الكبرى العشر الأولى فهي كويمباتور، قاديان، حيدرآباد، كاليكت، منجيري، بنغلور، مليابليام، كولكتا، كيرانغ وكيرولاي. أما في أستراليا فالفروع الكبرى العشرة الأولى هي كاسل هيل، ملبورن لانغوارين، مارستن بارك، ملبورن كلايد، لوغان إيست، ملبورن بيرت، بيرز، بيرث، إيديلاند وإيديلين ويست. أما فروع الجماعة العشر الأولى في أستراليا فهي كاسل هيل، ملبورن، لونغوارن، مارستن بارك، لوغان إيست، ملبورن بيرك، ملبورن كلايد، بيرنيس، بيرث، إيديلين ويست وبلبيك تاون. أما في مكتب الأطفال في أستراليا ففروع الجماعة العشر الأولى هي ملبورن لونغوارن، بيرث، ملبوتن، إيديلاند ساوث، ملبورن كلايد، بيرنيس، ملبورن ويست، مارستن بارك، ماريزن سنترال وملبورن بيرك. بارك الله في أموال ونفوس هؤلاء الذين قدموا هذه التضحيات المالية بركات خارقة. ودعوا أيضا أن يكون هذا العام 2025 عام بركات لجماعتنا. حمى الله تعالى جماعتنا من كل شر وسوء. إن الفرق المتطرفة في باكستان تثور ثائرتها من حين لآخر ضد جماعتنا، فيعارضون ويسعون لصب كل أنواع الظلم على أبنائنا في بعض الأماكن تحت مظلة القانون، فلا مقابر الأحمديين محفوظة ولا بيوتهم مصونة. بطش الله تعالى بهؤلاء الظالمين عاجلا وحمى الأحمديين. إنهم ينظرون إلى رواء أيضا نظر سوء وشر حماها الله تعالى أيضا. قبل فترة كنت لفتت أنظاركم إلى ترديد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وبعض الدعوات الأخرى، فعلى كل أحمدي في العالم أن يهتم بهذا الأمر، ولا سيما الأحمديون الباكستانيون. ودعوا أيضا للأحمديين في بنغلاديش بأن يحميه الله تعالى من شرور المتطرفين. لقد جاءت الحكومة الجديدة في سوريا، فدعوا الله تعالى أن يحمي الأحمديين هناك أيضا من كل شر وسوء. كذلك هناك بلاد أخرى منها بلاد أفريقية. حفظ الله تعالى الأحمديين في كل مكان. من واجب كل أحمدي أن يكثر الدعاء خاصة لهذا الأمر. ادعوا لبلدانكم، وعلى الأحمديين الباكستانيين القاطنين في الخارج أن يدعوا لباكستان أيضا. ادعوا لتحسين أوضاع العالم عموما، ودعوا خاصة بالنظر إلى الحروب الدائرة في العالم بأن يحفظ من ويلاتها كل بريء ومظلوم. بحلول السنة الجديدة يحتفل هؤلاء الشعوب احتفالات ضخمة، ويقومون بألعاب نارية على نطاق واسع، ولكنهم ينظرون إلى أفراحهم ولا يهتمون بمعاناة الآخرين. إن الشعوب القوية هذه لا تزال تظلم الفقراء، أعني الشعوب الفقيرة المقهورة. جعل الله تعالى هذه السنة سنة تدمير كل خطط التي يحيكها هؤلاء الشعوب القوية، وأن نرى وحدانية الله تعالى متوطدة في العالم. وفقنا الله تعالى أيضا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.